السلام عليكم azul fellawen اعزائي الغاليين، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ولاباس عليكم. في هذا الفيديو نتلاقى بكم بالصحة وراحة البال ان شاء الله. هنا في قصر المعارض la foire في وهران، اليوم الثاني اللي صورت فيه. تابعوا معنا هذا la vidéo حتى الاخير، هذا الفيديو شوفوه معنا ان شاء الله. بوطونه يدور direct، فيه بوطونه فيه manuel، هاي فيه هذه ال vitesse. نروحوا لل casse تاعو، ال casse تاعو فيه هذا ال pignon هاولي ماشي بلاستيك في ال inox، فيه ال tasse تاعو incassable غير قابل للكسر. هاولي les lames تاعو هم كيف دايرين الداخل. حط هنا هكذا، شوفوا واش نرحي فيه، نرحي فيه هذا. سبحان الله. انا ما سيناش ب les épices ولا حاجة، نحي به كيسان. هاولي هاولي نغلق عليه هنا كيما راك تشوفي. عندي البوطه هذه تخدم عليها، مثلا قال لي ودي بغينا نديرو تروي ولا هذا. وهذا la marque تاعو Kenwood، ماشي تاع la Chine. عندي تاع la Chine، هذا Kenwood تاع الالمان 3000 واط. تاع la Chine هذا كانوا شحال؟ Kenwood يدير 600. هاوليك هذا واش رحينا فيه زجاج، راهو كيسان. شوفوا واش روعه. هذا العصير ولا عصير تاع تشينا. انا واش ندير لكم؟ عصير تاع الليم هكذا، عمر حبه ولا زوج كيما هاك. واش ندير له؟ ندير له شوية تاع نعناع، نخدمو مخيطه. راك عطيتنا recette تاع مخيطه. واش نزيدو لها؟ واحد شوية تاع سعيدة. في الدار كاين اللي بغى يدير الحليب ولا يدير سعيدة كيما بغيتها. عمروها هنا. صاحبك يعطيك هاي الشكر. نزيدو لها واحد زوج كيسان تاع السكر كيما هاك. recette تاع مخيطه. عمر واحد زوج كيسان تاع السكر. عندك تقدر فوق السهل اه هكذا. بلع عليه دوكا. هاوليك ورا ال bouchon تاعها. هاي شوف معاي هنا نقطعها. هاي نقطع كيما هاي. هذه تاع les vitesses، ديرها من ال première حتى لك. هسه انا نبلعها. ربي يحفظك. عندك حجم الزجاجة. صافي 500 600 دير 600. تاعه هذاك 50 واط، هذا 300. هذا صفوه من نعناع هذا. ان شاء الله. روبو هاي هذا اللي عندك روبوات في الدار، في الدار كاع ترميهم هذوك الروبوات. والله غير صح. يجيهم كاع. معليش هسه دقيقة نعاود اصبر نديرو الفيديو. الشارع هنا هاي. ايوا تقشر كيما راكي تشوف، عندك même حبه حار ولا كيما هكذا تقدري تقشريها كيما راكي. المبشره نتاع الخضر راكم تشوفوا، صورت معاه تبشر مليح وشريت وحده عليه. شوفوا مبشرة تنوع في وقت، يعني في وقت قصير بزاف. شابه هذه vraiment، روعه روعه. كيفاش تخرج؟ روعه والله روعه. تقلبيها منها واحد زوج، تعطيك les rondelles، تعطيك les rondelles بطاطا كوشة خيار في salade. عندك les rondelles تاعها كيفاش يخرجوا كاع ميزان واحد قالب واحد كيما راكي تشوفي يا يما. magnifique والله. كيفاش يخرجوا ولا les chips تاع الدراري تحبي même تقلبيها منا. عندك الخيار ولا كاين اللي ما يحبش تفتحيها تعطيها منا تنحي لها هذا الزريعه. magnifique oui صح. فكرة. تعطيك تنحي لك الزريعه تاع الخيار. هاي لك كيفاش تخرج حبه تاع الخيار تاعك تسوى 20000 هنا. دخله جديدة للكوزينه. شابه. اعطيني وحده وان شاء الله يا ربي تعجبهم كامل يجيو عندك ان شاء الله. وفكره مليحة ان شاء الله. السيدات. فكرة ساعد. الله يبارك. لا لا فكرة ما عندك.